بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أشرف المرسلين. أهلا بكم في سلسلة سواح مع خالد زغلول، والنهاردة إن شاء الله في حلقة جديدة، وأنا بصور هنا معاكم من قصر المان ستيرلي باشا ومقياس النيل في الروضة. يلا بينا نبدأ إن شاء الله. ده مدخل القصر حاليا، وده تمثال جرانيتي لعالم الرياضيات الأوزبكستاني أحمد الفرغاني. ده تمثال عالم الرياضيات أحمد الفرغاني باني مقياس النيل، وهو عالم رياضيات وفلك، واسمه بالكامل أحمد بن محمد بن كثير الفرغاني. مقياس النيل بشكله المخروطي بني من أكثر من 11 قرن، يعني أكثر من 1000 سنة. ده مسجد أول حاجة بتقابلنا اللي هو المسجد اللي بناه حسن بن فؤاد المنسترلي، اللي بيرجع موطنه إلى منستر بمقدونيا. أصل المكان كان قصر من قصور فرعون مصر، وبعد الفتح الإسلامي تم بناء مقياس النيل هنا على إيد الخليفة العباسي المتوفى عام 861 ميلادي. يبقى احنا قلنا ده كان الأول قصر من قصور الفرعون، وبعدين في عهد السلطان أيوب نجم الدين الملك الصالح، في عهد السلطان الأيوبي الملك الصالح نجم الدين أيوب كان في قصر كبير جدا هنا. وبعد كده في العصر العثماني وفي القرن التاسع عشر كان كتغدى مصر حسن فؤاد المنسترلي. وكلمة كتغدى كلمة تركية بمعنى أمين أو وكيل الوالي، فكان حسن فؤاد المنسترلي هو كتغدى مصر اللي هو وكيل الوالي، ثم أصبح محافظا للقاهرة، ثم وزيرا للداخلية في عهد سعيد باشا ابن محمد علي. تذكرة الدخول للمتحف 10 جنيه أو 20 جنيه، ومتحف أم كلثوم اللي جواه برضو هنتكلم عنه بعد شوية ليه تذكرة تانية 10 جنيه. ده المسجد من جوه، أنا بصوره لكم من جوه. بنشوف مع بعض اللوحة اللي مكتوبة عن قصر المنسترلي باشا ومقياس النيل. قصر المان ستيرلي اهو، وده مقياس النيل اللي اتبنى في عهد الخلافة العباسية في عهد الخليفة المتوكل. منظر بديع برضو جنب القصر على طول. بمئذنة مخروطية الشكل زي ما انتم شايفين. المئذنة المخروطية دي اتعملت في العهد العثماني، لأن العثمانيين هم اللي كان عندهم المئذنات المخروطية. ده المقياس النيل بقى من جوه. احنا كده دخلنا جوه القبة بتاعته، المئذنة المخروطية دي اللي احنا اتكلمنا عنها. ده السقف اهو زي ما انتم شايفين، وفيه النقوش الإسلامية الجميلة دي. وطبعا المكان ده هنبص دلوقتي هنلاقي هنا العمود بتاع قاعدة البئر، وصممت عمود قاعدة البئر ده اللي بيرتكز عليها المقياس من شجر الجميز، بقدرة شجر الجميز على امتصاص الاهتزازات الأرضية وعدم التأثر بالمياه. دي كانت حاجة متقدمة جدا علميا في وقتها يعني. وطبعا كان في هنا الفتحات اللي تحت دي اللي ده سلم عشان اللي بينزل بيقيس بينزل على السلم ده، والفتحات دي كان بيخش منها النيل، وكان على حسب الفيضان بيشوفوا الارتفاع بيبان من هنا. طبعا منظر معمول بإبداع شديد وفي فن، يعني مش مجرد الحاجة بتبقى معمولة فيها فن وفي ذوق وفي يعني اهتمام بكل شيء. طبعا مقياس النيل ده بيستخدم لتقدير حجم فيضان النيل كل عام، واللي على أساسه بيتم تقدير قيمة الضرائب والخراج في العام التالي.
على حسب الفيضان، لان حجم الفيضان زيادة او نقصان هو اللي بيتحكم في نظام ري الاراضي الزراعية وبالتالي انتاجيتها السنوية من المحاصيل وهكذا. طبعا جميل منظر، فن وهندسة وحاجة معمولة بدقة شديدة وابداع ورائع. دلوقتي بقى احنا هنتجه للمبنى اللي احنا شايفينه ده اللي جنب مبنى المقياس النيل. المبنى ده اللي هو مبنى اللي كان يعني قاعة استقبال الزوار والضيوف، كان بتعمل فيه حفلات. ده جزء صغير من يعني في اجزاء اللي متبقيه من القصر. دلوقتي المساحه المتبقيه من القصر هي مساحه اصغر بكتير من مساحه القصر، لان مساحه القصر كانت اكبر من كده بكتير، لكن في عهد جمال عبد الناصر تاخد مساحه كبيره منها. اتعملت محطه ميه، للاسف محطه ميه اللي بتخدم يعني منطقه المنيل. احنا هنتفرج على الاجزاء المتبقيه. هنا هنخش من الباب عشان نشوف منطقه الحفلات زي ما قلت لكم. ده الباب هنخش منه ونتفرج. زي ما انتم شايفين ده قصر الضيافه، او كان الحرملك وبعدين بقى قصر الضيافه. شايفين طبعا هو طبعا في اثاث كتير منه دلوقتي يعني متشال بيترمم وكده، او هما مش حاطينه، لكن شايفين الجمال والفخامه بتاعه المكان جميل ازاي. وطبعا هنلاقي يعني متفرع منه اوض كتير ويعني حاجات. وهنا ده علامه المملكه المصريه موجوده هنا. وبيخلص قصر الضيافة ده بينتهي. شايفين طبعا الأرائك الجميلة دي اللي محطوطة في القاعة، وبعدين بنخش على التراس كبير لقصر الضيافة. تراس كبير جدا. احنا قلنا هنا كانت بتعمل حفلات وكده. وعايز اقول لكم ان المكان ده وقصر المنستيري ده اتعمل فيه جامعة الدول العربية، واتفتحت فيه جامعة الدول العربية سنة 45. كمان هنا استضاف الملك فاروق الملك عبد العزيز آل سعود في كان قصر الضيافه بتاعه هنا قصر المنستيرلي باشا، عشان كده اتسمى شارع البحر الكبير شارع عبد العزيز آل سعود. احنا كده رايحين ناحيه اسطبل الباشا، اسطبل حسن المنستيرلي باشا، اللي هو دلوقتي بقى اسمه متحف ام كلثوم، السيده ام كلثوم. طبعا احنا قلنا ان في مساحه كبيره جدا اتاخدت في محطه الميه واتاخدت في حاجات تانية، وما تبقاش غير الحرملك او قصر الضيافه والمكان الاسطبل اللي اتعمل فيه متحف ام كلثوم. طبعا المقياس اللي موجود مكانه من اكتر من 1000 سنه، لكن مساحات كبيره جدا من القصر للاسف اتاخدت. ده هذا هو ما تبقى من قصر المنستيرلي باشا. على فكره حسن ابن فؤاد المنستيرلي يرجع موطنه الى منستر بمقدونيا، عشان كده سموه المنستيرلي، جايه من بلده منستر بمقدونيا. دلوقتي ان شاء الله هنستعد ان احنا نخش مع بعض نتفرج على متحف السيده ام كلثوم، ودي اللوحه اللي مكتوب عليها افتتح امتى المتحف، ونخش مع بعض ونتفرج على التفاصيل جوه. اول ما بندخل بنلاقي صوره للسيده ام كلثوم، صوره للسيده ام كلثوم. احنا داخلين اهو بنتفرج. دي صوره تانية اهي، صوره تانية للسيده ام كلثوم تاني. قاعة، دي قاعة فيها شهادات، صور اللي ليها وده لوالدها، شهادات تقدير وميداليات ويعني مقتنيات من مقتنيات الأسرة صور ليها، حاجات شهادات تقدير، جوائز. دي مكان كده فيه المقتنيات بتاعتها. ده برضو دي اسطوانات السيدة ام كلثوم وحاجات كانت في بيتها، طبعا حاجات تخص حاجات صوتيات وحاجات ودي فسيفساء، يعني فيها مجموعة من لوح من صور للسيدة ام كلثوم، شهادات تقدير اهي قدامنا. ده العود بتاعها
عود السيدة أم كلثوم. وده البروش طبعا الشهير جدا بتاعها، البروش الجميل العظيم ده. بنكمل مع بعض ونشوف. هنا القاعة دي قاعة صوتيات فيها تشغل أغانيها، يعني اللي احنا دخلناها وخرجنا تاني. دي ميداليات وأوسمة هي واخداها كتير جدا ما شاء الله، يعني عدد وكم هائل من الأوسمة والميداليات. ودي بعض المقتنيات اللي تخص كوكب الشرق أم كلثوم. الميداليات دي الميداليات بتاعتها. هنكمل نشوف. دي صور طبعا ليها وللأسرة والفنانين اللي شاركوا معاها في مشوارها الفني من ملحنين وغيره. دي فساتين للسيدة أم كلثوم. طبعا الناس اغلب حفلاتها بالابيض والاسود، ما كناش بنشوف جمال الفساتين اللي احنا شايفينها دي. ما نعرفش ان الاذواق راقيه كده والالوان جميله كده والتطريز حاجات جميله الحقيقه وتحفه، يعني حاجات شيك جدا والوان ما شاء الله. يعني انا ما كنتش اتخيل ان الجمال ده الصراحه. مجموعه كبيره من فساتين السيده ام كلثوم اهو. ده كده تقريبا كل اللي في المتحف. احنا كده خلصنا جولتنا في المتحف. هنشوف لو في حاجة تاني. ده المنديل الشهير بتاع احد مناديلها، يعني منظرتها السيدة ام كلثوم. دي شنط وجزم السيدة ام كلثوم. دي صورة ليها الرئيس جمال عبد الناصر. كده احنا تقريبا تمام الحمد لله. كده احنا خلصنا المتحف. دلوقتي ده طبعا الاسطوانات يعني جهاز الاسطوانات اللي كان بيشتغل صوت ايام زمان طبعا. كده احنا خلصنا المتحف. هنكمل بقى جولتنا بعد كده. طبعا احنا بعد ما خلصنا متحف السيدة ام كلثوم، دلوقتي انا بوريكم احنا ماشيين نشوف قد ايه الموقع بتاع القصر، وهو نهاية طرف جزيرة المنيل، واخد نهاية الجزيرة. فمنظر يعني رائع وفي شدة الجمال، اللي واخد الزاوية الجميلة دي. انت كده واقف في اخر نقطة في جزيرة المنيل كلها، هي مقياس النيل اللي اتبنى من اكتر من 1000 سنة، وقصر المنستير الباشا. شايفين المنظر الرائع الجميل وانت في نهاية جزيرة المنيل وسط النيل. طبعا زي ما انا قلت لكم المكان ده من ايام الفراعنة موجود. من ايام الفراعنة كان قصر كبير لفرعون مصر. وبعد الفتح الاسلامي قلنا ان كان من اوائل المباني اللي اتبنت بعد مسجد عمرو بن العاص هو مبنى مقياس النيل ده. طبعا هو مبنى المقياس النيل من ايام الفراعنه، لكن اندثر واتجدد تاني في العهد الاسلامي. انا هنا واقف وقت غروب الشمس في قصر منستير باشا ومقياس النيل في الروضه. طبعا المكان غاية في الروعة والجمال. ودي يعني فسحة جميلة جدا، ومن أجمل الفسح اللي ممكن تتفسحها في القاهرة التاريخية والقاهرة القديمة، وأجمل الفسح ممكن تتفسحها في منطقة منيل الروضة كلها. شايفين جمال المنظر، هي يعني متعة تاريخية ومتعة بصرية وفسحة جميلة ليك وللأسرة. يعني انا الحقيقه حبيت افرجكم على المكان علشان نستمتع مع بعض بزياره هذا المكان العظيم. كده احنا انتهينا من زياره قصر المنستيرلي المبني على اطلال قصر السلطان نجم الدين صالح ايوب، اخر سلاطين الدوله الايوبيه.
اللي على شمالنا ده بعد ما طلعنا من البوابة محطة المية اللي احنا قلنا انها كانت جزء من القصر اصلا، واتخذت من مساحة محطة المية ومساحات تانية من القصر. يعني مساحة القصر دلوقتي تقلصت جدا، المساحة الحالية يعني، لكن هو كانت مساحة ضخمة جدا جدا. المكان ده طبعا كان في، احنا دلوقتي بقى خلصنا ورايحين هنخرج وهفرجكم على كوبري مقياس النيل اللي بيسموه الكوبري الخشب بعد تجديده. ده كوبري مقياس النيل او الكوبري الخشب بعد تجديده زي ما قلنا. ده كوبري الواصل بين جزيرة بنيا للروضة وبين مصر القديمة. طبعا لان احنا جزيرة بنيا للروضة اتصالها كله باللي حواليها عن طريق الكباري. كوبري مقياس ده اتجدد قريبا، وهو كوبري جميل جدا، شكله زي ما انتم شايفينه كده. يعني وهو فسحة برضو، يعني يعتبر فسحة مستقلة او جزء من الفسحة بتاعت القصر. وهو مكان جميل اتصور فيه حاجات كتير، من اشهرها فيلم الليمبي. احنا طبعا يعني من جمال الموضوع ده انه فسحة للكبار والصغيرين. تقدر تاخدهم الاسرة، تاخد الاسرة او تاخد اصحابك يوم كامل تزوروا القصر المنسترلي ومتحف ام كلثوم وتشوفوا مقياس النيل، وبعدين تيجوا هنا على الكوبري الخشب. وهي فسحة بسيطة ومش مكلفة خالص. يعني هو مكان مميز، ومن اجمل الاماكن اللي ممكن تتفسح فيها في القاهرة التاريخية الحقيقة. وزي ما قلت لكم قبل كده هي فسحة مش مكلفة، انت بس مش هتدفع اكتر من تذكرة دخول القصر 20 جنيه، وتذكرة دخول المتحف 10 جنيه فقط لا غير كده. بعد كده مفيش اي حاجة تاني. يعني انا ادعوكم لزيارة القصر والمتحف وزيارة الاماكن الجميلة دي في المنيل، تستمتعوا بيها. ويا رب اكون النهارده يعني غطيت الموضوع كويس وعرفتكم بحاجة، مكان قديم يعني جدا في القاهرة، في معلم من أقدم المعالم اللي اتبنت في مصر بعد الفتح الإسلامي، وهو مقياس النيل. وأتمنى أن تكون يعني اديت لكم نبذة كده عن الموضوع والمكان، والموضوع يكون عجبكم. ان شاء الله يبقى لنا لقاءات تانية في سلسلة سواح مع خالد زغلول. ان شاء الله نلتقي قريبا في حلقات تانية وفي اماكن تانية، ويا رب تكون الحلقة عجبتكم ان شاء الله.